الو، شلونك ادم حبيبي؟ الو. الو، هلا ادم، تسمعني؟ هلا هلا حياتي. شو اخبارك؟ اقول لك هلا هلا. دا اروح للمول وراحت ودا اروح للمول وما عندي فلوس. شفتك انت اونلاين فقلت احكي وياك تعطيني فلوس. ادز لك؟ ترى ما اقدر اطول هوايه الا تجيني. وين ادز لك؟ على شنو؟ ضايج حيل وماكو اي فلس ترى. ها؟ حروح حفوت. يا عمري انت. قابل انت هسه غير بسرعه. فاريدك بسرعه تجي تجيب لي فلوس، تمام؟ ضميري دا يأنبني، اول مره دا اطلب منك، بس يعني مشي لي اياها. بس بسرعه، الله عليك، ما بي حيل اظل هسه واقف والدنيا حاره. هاي طلب هذا من اول مره. ايه، شلون ادز لك يعني؟ هسه بس انت ذيبهن دز.